أول ما بلشت بلعبة ال BMX الناس كانت شوي متعقدة الفكرة، كانوا مفكرين انه لعبة بس الأولاد. كنت اسمع من هون وطنش من هون، أنا عارف حالي وين هدفي وعارف حالي كيف ماشي بالطريق الصح. فشوي شوي صاروا يتقبلوا الفكرة انه بسبب صرت روح اعمل حفلات وعروضات وهيك، وقدرت اسيطر على حالي اكثر واكثر بكل حفلة. هلا صعوبة الحركة بتبلش عندي مثلا بتعلم انا حركة خفيفة، بتقوم هاي الحركة بتجر حركة ثانية. الحركة الأصعب منها هي بتكون إنه التوازن تبعت الحركة وقوة القلب، ومحتاج أنت أول شيء لمكان لتكون مرتاح فيه لتقدر تتمرن على الحركات الجديدة. شوارع المخيم فيك تقول كلها أو ثلاث أرباعها مستحيل واحد يقدر يمشي بالبسكليت نهائياً، لأنه أول شيء طرقات مي، ثاني شيء الكهرباء فوق راسك، في حفر عمال تنط فوق منها، بس تطلع لي حفرة الثانية فبضطر انزل فيها ليخرب الدولاب، فهالشي كان شوي ثقيل. الاشخاص اللي كانوا ما يشجعوني هلا هن مشجعوني، لانه عم يشوفوني في تقدم، عم يشوفوني عم بطلع بعمل مقابلات، عم يشوفوني عم بعمل دعايات، عم طور لعبتي، عم طور مستواي لاقدر اوصل والفت النظر.